ومن 11 وانا خارجه، دابا راه 3. حطيت طوموبيل عندي تسطات، تدير مرة دير سينيالات، مرة ما ديرهمش، تبقى بحال كتسورت وتحل غا بوحده بوحده الزاج، مرة يتكوانسا الباب هكاك. ملي بدلت واحد القفل ملي كانت امي في الانعاش وبدلته، وجيت قلت للدري، قال لك لا راه ماشي من الطوموبيل. وانا حيت يعني ما تخرجش بها بزاف، راكم عارفين مع العملية ومع حدي سوق السبت فقيه بن صالح بني ملال، ما تخرج فيها فين. صافي تستحملت هذاك التسطي ديالو والهبال. مرة ملي ما يبغيش يطلع ليا الزاج نبقى جالسة حتى تيطلع، كل مرة وشنو كتبقى ديكلاري غا بوحده بوحده. رجعت هذيك المرة لل électricien، قال لي لا غا سيري دابا تقاد. صافي ملي درت العملية انا خليتها. دابا ملي بغيت نسافر ونشد الطريق بعيدة، جبتها لل électricien، ومن 11 وانا كنتسنى بلاتي حتى 12، بلاتي هادي بلاتي ديك. ايوا تسنينا ملي جا قال لك لا راه من القفل، سيري رجعي عند اللي ركب لك القفل، هاد القفل هذا راه خاسر، راه هو اللي دار لك هكا. جينا عند السيد اللي بدل لينا القفل ديك المرة، قال لك سير راه garantie الا كانت شي حاجة رجعي. لقيتها قال لك خو لا بلاتي حتى تنعيط على خويا نقولها لي. قلت له انا بدل لي القفل الله يرحم لك الوالدة، راه اكثر من المرض واكثر من الهم والمشاكل، مالنا فيكم نسحابو ما نجيو لهنايا. والله تجي عند شي واحد يعاود لك تبدا يخربق ليك. طلع ليا شي زعاف شي عصب في الاول، قال لك انا هو مول المحل، قلت ليه لا عيط على خوك. حتى ملي قلت لها كاين وكاين، قال لك لا بلا تنعيط على خويا. وحنا تنتسناو خو تنشوفو واش غنديرو معاه. دابا راه اكثر من 3 وباقا ما مغديه ما حتى حاجة. ماشي وحدين تا هما جايين مع زمان، غيديروا لي التليفون، صدقوا لا تليفون لا طوموبيل. وبدينا يا اختي بسم الله توكلنا على الله. شوفوا انا راه تموتوا عليا بالضحك، الويمينات واحد البينينه واحد التفيفيحه حاطاهم اختي لا يضرنا الجوع في الطريق. المهم بيليزتي ضروري من المراقبة ديال الطوموبيل، ضروري الماء خلاص، الزيت والروايد وداك الشيء درتهم البارح في station. المهم الماء ديال الموتور قلبته صافي، غادي نبدا نحط مولفه نورهان لهنا هذا اللي كيحطوا ليا. نورهان مشات للمدرسة، انا بقيت حتى مشات نورهان للمدرسة. ايوا يا البنات نتوكلوا على الله اختي، بسم الله توكلنا على الله. ترى يلاه بدات يحيد الظلمة. نوال اختي لقيتها كتصوني عليا مع 6:30 ديال الصباح، وانا بقيت ناعسه في بلاصتي باش ما يجينيش النعاس في الطريق، حيت انا عارفه راسي الا فقت الصباح بكري كيجيني النعاس في الطريق. داكشي علاش قلت اللهم تا يطلع النهار وعاد نشدو الطريق ان شاء الله. صيفط لها دابا message قلت ليها نلقاك موجودة، قلت لها لا تقلق عليا. قلت لها نلقاك موجودة، حيت انايا دابا فاش كنبغي نسافر البنات ما كنسافرش الصباح بكري الفجر وسميتو فوقيته ديال البرد، هذيك تنديرها فوقيته ديال الصهد الحرارة وشهر 7 وشهر 8، لانه une fois تيبدا يبان الحال تتبان لك الشمس مقلقله، donc تنبغي نسافر في الوقت بارد، في الحال بارد. اما دابا في الحال بارد ديال شهر 11 شهر 12 شهر 1 2 سميتو تا تيطلع النهار. حتى كيطلع ليا النهار عادة كنمشي مخيرة في الطريق. كبيدات انا اختي وصلت عند نوال، وصلت عندها شو تنبرقق، وصلت تنبرقق، وصلت عندها قلت لها يلاه واش موجوده. المهم لقيتها لابسه قويميجتها ولابسه سميتو، تنتسناو شنو غتسالي، واش تهز شي حاجة خاصها ولا شنو. وعاد يا اختي باش نتحركوا ان شاء الله. انا وليت دخلت جلست، قالت لي ما نعساتش الليل كامل، واش دايرة بالها بحال الوشيات ولا شنو. جمعتي حويجاتك هذيك بويليستك؟ اويلي غادية كاع بالباليزه. مع دار تنتم غادي تلقى اختي الطوموبيل راه تنهز. لا. ها هي نوال. صباح الخير، صباح النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ الحمد لله، تنشكركم تبارك الله عليكم على التعليق الزينة. قالوا لك بقاي تباني ديما تتعجبينا. وهذا تنعجبكم مع التومه، راه كاين اللي تيعايرني الغليظة الغليظة، يعطيكم غلظة ويعطيكم مرضي. ناري والله ما تيعايروك بعدا، انا عندي ما تيعايروك، عندي انا لا لا ماشي الغليظة، لا لا ماشي، لا ماشي في التعاليق، في جهة اخرى. ما عرفت ملي تنكون غادي مسافرة ما تنعس ما تنشوف راه تنشرب الدواء، داكشي علاش منفوخه. انت اصلا فيك الحساسية. واو. سميتو الدواء ديال الحساسية ضروري تنفخ. عرفتي انا فاش كنت كنشربو ناري كي كنت ما عرفت غليظة بزاف. عادي وقبل المدينة كيكون فيها البرد، هنا عندنا راه الحال سخون عندنا هنا. لا لا تما اكادير سخونة بصح والله. وفي راسك انا دابا في سميتو كتعوم في العشية في البحر. والله يلاه سربي. يا حنا مسربين. يلا. وراك شي حد شاده ليصه؟ لا مع الكاميون مع الطوموبيل. نفق. كانوا مضاربين كاميون طوموبيل ورايا. الجبال تيدوزو منهم الكاميونات. دابا غنديرو باغا نمشي للصحراء في الطيارة. ان شاء الله. ندي الدريات ونمشيو نضربو دويره شي يومين ولا 3 ايام، نجربو الطيارة. ما خرجنا برا البلاد، ما خرجنا اللهم. تنصور فيديو ماشي مشكل. وسير اصور. ها حنا اختي اش خلا واحد، حنا عسكر ولا زمر. حنا اختي وصلنا، دوخاتنا الشمس. مازال راني عشتي واحد الوقيته. نوال هي تقول لي شافتني سقلت ساقله، وهي تقول لي قلت لك هكاك نعسي. قلت لها لا ويلا راه الطريق هذيك الطريق مع اللعب. ولا كي وصلتي مزيان؟ وصلت بخير. واه دوخني هذاك عدا الدوار عدا الدوار. دايرة ال GPS البدات باش وصلنا لهنايا، دايرة ال GPS باش نتغداو سميتو، نوصلو هو الاول نتغداو بعدا كي سميتو. تقول لي انا نوال شنو هو عند الدوار؟ قلت لها واش عرفتي عند الدوار هو ال rond-point. تقول لي يا ويلي من الصباح تنسمع فيه عند الدوار الدوار. المهم انت شنو دوار هذا وسط المدينة فين كاين هاد الدوار؟ لا حنايا فين ما كنمشيو مدن كبار داكشي ما كنكونوش عارفين ضروري GPS. مولفه كتشدوا ليا نويده ولا نورهان ولا تيعرفوني انا ما عارفه لا الدوار لا شي حاجة. هي راه كانت غادي غادي ونسول. يلاه دخلنا في اكادير عطيتها ال GPS، قلت لها انت ديري GPS. نادا كتصوني عليا ماما فين وصلتي قبل ما نوصل لاكادير، قلت لها نادا سيري راني دايرة راني شاده الطريق وفي l'autoroute. هي تقول لي صافي مشات. شديت GPS فاش دخلنا لاكادير، قلت لها ها انت ديري فين غادي نمشيو، عوض ما نمشيو هكا قالت لي الجهة تميت غادي عادة وانا نتفكرنا قلت لها راه نشوف انا نعقب ضرابس الدورة ورجعت ودرتو. المهم الحمد لله حنايا وصلنا، اللهم لك الحمد. غنهبطوا على فين نهبطوا بعدا كي نتغداو هو الاول. نويده راها دابا راه تكون دخلات المدرسة ديالها قارية حتى تتسالي المدرسة ديالها. حنا غادي نتغداو وغادي نرتاحوا ونبقاو. شوفوا واش ندورو انا ونويويل، واش تبغي تدور ولا تبغي تنعس ترتاح ولا شنو. نشدو شي بارطما ولا اوطيل ولا فين نرتاحو حتى العشية نخرجوا نتقداو شي حاجة لا كتب الله ان شاء الله. يلا لقينا شي حاجة زوينة. يلا هنا اكادير كاين داكشي زويون. يلا كويدات الناس ديال اكادير اختي مرحبا بينا عندكم. شوفوا التعليقات، مرحبا بينا عندكم. يلا بعدا عن خلال التصوير كتسولي الناس، قلت لها الناس بعدا راه فيهم الصواب ومزيانين. عمر ليهم الدار الناس ديال اكادير. عرفتوا عندي المتتبعات من اكادير، الله عمر ليهم الدار. تنتم غادية مازال لا مشينا لسوق الحد ولا سميتو تنتم غادي نتلاقى معاهم. لا ما عمري ما جيت لاكادير، اول مرة معايا. لا الناس ديال اكادير الله يعمر ليهم الدار. تحية كبيرة للمغاربة كاملين فين ما كانوا، من طنجه للقويره. المهم الحمد لله فين ما مشينا، من طنجه حتى ما عرفت فين ما مشينا الحمد لله كيسلموا عندنا الناس وعزازين عليهم والحمد لله. اللهم لك الحمد. كيدعاو معايا دائما، خصوصا فاش مرضت لهنايا. ما نعاودش لكم ملي تلاقيت معاه مسكين كيقول لي راه بكينا معاك وكندعاو معاك في كل وقيته. الحمد لله، الله يحفظكم الله يخليكم لينا، الله يشافي الجميع. اللهم امين. نهبط انا اختي نوال دابا نتغداو. يلا اختي راه تغدينا. نوال ضربني البرد عاد شربت واحد الكينه. اش انا راه حيت اللاقم وديال الراس ورجع ليا البرد ما بقاش يضربني مزيان. انا العافية في الحلقة واللاقم والراس. انا حيدت القبيه ديالي عندك على يضربني البرد. داكشي علاش ما بغيتش نحيد انا هذا. ما كاين واخا كاين جو سخون هنا في اكادير. المهم تلاقينا مع متتبعات، تحية كبيرة اليوم في ال resto. عرفتي الظرافات والزيونات تبارك الله عليهم. حنا اختي دابا غادي للطوموبيل. وانا كي درت كاين البرد، نوال ما قدراتش تخرج بقات متكيه. ايوا انا خرجت خصني ناخذ شي حاجة، ناخذ قرعه الماء وناخذ سميتو وناخذ لنوال واحد السويك من الطوموبيل. بقيت كنضرب دويره هنايا كنشوف شنو كاين. قلت لنوال يلا نمشيو لسوق الحرية كان ساعة يا اختي والو. قالت لك لا ما نمشيش. لا ما عرفتش شنو نكتب في عين بركان. احنا الدويده ديالي والشحيبه ديالي والبيدينه ديالي وشحال توحشت ماما. ياك هموسه كموسه حموسه. هاي يا اختي، هاي بنتكم وبنتي دارت قبها بحالي. ياك تمشي تعرضت لك قدام المدرسة ديالها. جيت خرجونا نلقاو. عرفتي دابا راه خرجوا. عجبك واحد الريحة بحال الدراري الصغار. صح عجبك واحد الريحة زوينة. خرجوا صحاباتها هما يقولوا ايه ماما تنادى، هما يدخلوا تيجريو عندها تيقولوا ليها نادى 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 ماماك جات. خرجت عندي عرفتو كنت مخليه التليفون في الطوموبيل ما صورتش لكم الوليدات الكويده ديالي شحال توحشت ماما وعنقتني وتتبكي تبكي توحشت ماما. يلا ما نبكيوش ما نبكيوش يا اختي يا الشحيمه ديالي، ما نبكيوش كبيده. ماماك جات عندك، ها ماماك جات عندك، ها ماماك جات عندك، ها ماماك جات عندك. قلت لك بنتي راه يدوزني الحال ونولي نقد نسوم ونجي عندك. كاينه ولا لا؟ اي حاجة تنقولها لك تنوفي بها. كاينه ولا لا؟ كاينه. ها كدايره الحياة بلا ماماك؟ خايبة خايبة خايبة. ها خايبة. كويده ديالي. الشحيمه ديالي وبطيبي. هكذا والله تبقى بصح احسن مدينة. وبقيتيش بغيت تقراي بعيدة على داركم. لا ويلي ويلي لا نقراو. يلا دابا غادي نخرج بنتي حبيبتي. شنو اللي بغات الاميرة ديالي؟ نوكل بنتي شي حاجة زوينة ونخرج بنتي ونشد ديك اليد في اليد ونمشيو للبحر، ياك؟ وندورو انا وحبيبتي، انا وكويتي، انا وفينيتي. حنا كنتي تعانقوا، ما قلتيش خالاتك السلام. سلام. نسيتي كل يوم كي دايرين. توحشتي نبقى نشد لك الكاميرا نقول لك السلام خالاتك. لك بلاتي بلاتي تنتكاد تكون هي هادشي ديما زوينة. ديما زوينة. اختي اختي كويت كويتي حبيبتي. دابا راه هادي راه اول مرة نتلاقى مع ندى من بعد ما درت العملية. شوفها ها يدي وليت تنهز، شتي؟ الحمد لله، شتي؟ الحمد لله، الشكر لله. الحمد لله. فاش اش حسيتي فاش ماماك دارت العملية وما قالتهاش لك؟ بالخيانة. غادي الزقه كدابه. حسيت بالخيانة لثاني مرة، كذبت عليا بابا فيها. كدابه. ثاني مرة تحس بالخيانة من ولكني دابا ناحية. فاش كتفكري شنو كتقولي مع راسك؟ كتقولي انني انا حيت عزيزه على ماما مبغاش تشطر. oui، ولكن عاوتاني كون كنت عزيزه عليك كنت غتقولي لي ثاني، ثاني تقولي لي كلشي، حيت انا تنعاود لك. انا سير انت عندك l'exposé صاحبتي وخسروني، كتبقاي دايرة بالك معايا. لا، في l'exposé نقول بداو ليا مع ماما. لا لا، ما غادي تبقاي تقولي ماما واش خرجت من العملية ولا لا. راه دخلت مع 43 دقيقة وما خرجت حتى ل 49 دقيقه. تكون شكاك، ماشي نبقى نقول واش ماما خرجت واش وقعت لها. واه انا راه ماشي عارفاك. سلبية، انا ماشي انسانه لا انا سلبية. عارفه. تا واخا ماما، راه تا انا ماماك. كبيده ديالي، غنديك معايا دوزي 3 ايام. عندي امتحان نهار ثلاث، عندي جوج وصعابين، ومع ذلك غنمشي نراجع في الدار. راجعي في الدار. في المكتب ديالي. لو عارفني كنت نقول خايب، ندمت عليه. ياك؟ ندمت على ناموسيتي اللي كنت نقول واخا كبيرة داكشي طحت منها واحد المرة. وانا مسخنه ليك. الله كبيرتي، انت هي اللي غادي تكبري وتختاري عليا شي حاجة باش تداوينا كاملين. لا اختي، في اللي اختارها وانت انا قاعدة كنت حيت باغا نختار انا، وانت نبقى معاك صافي. يلا يلا غنمشي دابا اختي، غادي نخرج هاد الكويده. نوال اختي راه متكيه ناعسه، غنمشي نخرج هاد الكويده تاكل شي حاجة، حيت التوقيت ديالي انا ونوال ماشي هو ديال. شفتي لي مسمن؟ ها؟ شفتي لي مسمن؟ مسمنك وانت تجي للدار وعاد نصايبو نصيفطو معاك. وعدتني بمسمن. لا عرفتي والله الا درت لك داك الحشوه حشوة. ديالو قاديتها، وهي فاش الطوموبيل سميت بابا خاصني نصايبها، ضليت عند المعلم وبقيت صايبت لها مسمن لا جوج. ماشي مشكل. تمشي معايا نصايب لك مسمن avant. ونشريو لك المخمار ونصايبو لك الكفتة ونصايبو لك الدجاج ونصايبو لك كلشي. الله يرزقها الصحة والسلامة وتكوني جاية وجيبيه معاك صافي. يلا نخرجوا حيت دابا التوقيت ديالي انا ونوال اختي ماشي هو ندى. ندى عندها المدرسة ديالها، يعني عندها التوقيت خاصها تدخل تقرا. المهم نوال راه تكات، انا غنخرج ندى نوكلها شي حاجة، ندور معاها نضرب دويره وعاد نرجع مع نوال اختي. ايوا هذا هو، نشوفو نوال ديك الساعة فاش تفيق من النعاس. قالت لك انا بغيت نعس، تتفيق من النعاس. لا بغات تخرج حتى هي نخرج معاهم، باش تخرج نتكا نضربها بواحد النعسه حيت راه العيار ما نعاودش لكم العيا.